السلام عليكم متابعي الكرام، مرحبا بكم في هذا العروض ديال نهار الجمعة 17 ماي. بداية غنبداو في هذا العروض بهاد المجموعة ديال الاوعية اللي فيها 6 ديال ال pièces، هما عبارة عن زلايف ديال الزجاج اللي دايرين 54 درهم. وهنا البنات عندنا طنيجيرات ديال الزجاج اللي عندنا من الكبيرة حتى للصغيره، الكبيرة راه كتهز 2 لتر ودايره 74 درهم، 1480. المتوسطة كتهز لتر ونص ودايره 59 درهم، والصغيرة كتهز لتر ودايره 44 درهم 880 ريال. كما كتلاحظوا راه الغطاء عندهم ديال الزجاج. وهنا البنات عندنا هاد القاروره تاع الزجاج دايرة 49 درهم، نقولوا 50 درهم، وفيها واحد الصفايه كما تلاحظوا في الصورة كيوضحوا الشكل ديالها، الغلاقه ديالها فيها واحد الصفايه، وبالجانب ديالها عندنا واحد الابريق تاع الشاي عنده واحد الغلاقه على شكل خشبي، كيهز هاد الابريق البنات واحد ايترو ودايره 49 درهم 980 ريال. وهنا البنات عندنا واحد المجفف ديال الملابس قابل للطي، اي انه ممكن تجمعيه، وكيتحل البنات على الشكل ديالو طولي، داير 129 درهم 2580 كما كتلاحظوا في الصورة. فالطريقه باش كيتحل البنات كيخلي لنا l'espace، كيتحل على شكل طولي كما كتلاحظوا في الصورة. وهنا عندنا السجادة ديال الحمام على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا في الصورة البنات، باللون الغوزي، وكنلاحظوا في الصورة ان ممكن ديري حتى المساج رجيلاتك عليها، دايرة 39 درهم 780 ريال. عندنا بالجانب ديالها مجموعة ديال اكياس للتخزين، هما 4 ديال les pièces، وكتجي معاهم ديك المفرغه ديال الهواء باش كتنفخيهم، دايرين البنات 89 درهم 1780. وعندنا ايضا هذا الكرسي الابيض، الكرسي ديال الحمام على هذا الشكل هذا، وداير 49 درهم 980 ريال. كاين عندنا هذا المرحاض التعليمي للاطفال اللي جابوه بهذا الشكل هذا، وجابوا لينا بجوج الوان، الزرقاء والغوصي ب 29 درهم 600 ريال. وعندنا ايضا هذا حامل السراويل داير 14 درهم 280 ريال. عندنا هذا حامل اسفنج ديال la cuisine ديال المعينات البنات، كديري ال éponge ديالك كيفاش كتسالي المعينات باش تقطر، دايرة 5 دراهم. عندنا هاد السداده ديال الباب البنات كما كتلاحظوا في الصورة راه كيوضحوا الطريقة ديال الاستعمال ديالها، دايرة 4 دراهم. وبالجانب ديالو قدم مضاد للاهتزاز كما كيوضحوا في الصورة، راه كيدار هكا les fauteuils اولا اي حاجة بغيتيها مابقاش يعني تحكمي فيها فاش تبغي تبدلي ليها البلاصة اولا. جابوهم في ال gris وفي الابيض، داير 9 دراهم. عندنا هاد الوعاء ديال الصابون في الابيض داير 3 دراهم. وهكذا البنات وصلنا للنهاية ديال الفيديو، كنتمنى ما تنسونيش من les likes ديالكم وال partage، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. شكرا على المتابعة ديالكم وبسلامه عليكم.